لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم من المطبخ الجزائرية جبت لكم ال croquet تاع المحلات تاع برا اللي نشوفوه برا عند les pâtisseries وكامل صحاب الحلويات. واش نحتاجو فيه؟ نبداو على بركة الله، بسم الله. عندي la pincée de sel اللي نديرها في ال récipient هنايا كما راكم تشوفوا، وعندي 4 حبات بيض، نديرو 3 complets وبياض والصفار للتزيين ان شاء الله. قلنا نديرو 3 هكذا، 3 و la quatrième نحو غير le blanc تاعها، نحو le blanc نديرو هنايا، والصفار قلنا للتزيين ان شاء الله. وعندنا كاس تاع 220 مليلتر تاع السكر كما راكم تشوفوا. واش ثانيك نضربو bien البيض تاعنا مع السكر، نضرب bien حتى يولي بيض ونولي معاكم. كوش نضيف la vanille، عندي مغرف تاع la vanille هكذا، ضفت la vanille، مغرف تاع la vanille، ونضرب مليح حتى تحسوا هذاك السكر كامل ذاب لنا، الخليط يولي بيض كيما هكذا كيما راكم تشوفوا. دوكا واش نضيف؟ نضيف كاس تاع زيت بنفس الكاس اللي عبرت به، الكاس اللي تعبري به كملي به حتى la fin. والزيت تاعنا علاه نضيفوه بالعقل هكذا. راني كملت الكاس تاعي كامل تاع الزيت، نضيفوه على جال باش ما كي نديرو الحلوة تاعنا في ال four ما طلقناش الزيت. كي نضربوا الزيت مليح مليح ما تخافوش على الحلوة تاعكم هكذا. هذا الكروكي يجي ما شاء الله، يجي بنين مليح مع القهوة تاع العصر. انا دوكا راني مع العشية قلت نوض ندير لهم شوية كروكي وبغيت نصورو معاكم القهوة تاع العصر كي يجوا يلقاوني دايراتو هكذا كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش ولا الخليط ما شاء الله. دوكا واش نضيف؟ الفرينة تاعنا اللي نسيروها قبل ما نديروها هكذا. وعندي 2 paquets تاع la levure، زوج خميره تاع الحلوة، خمارة 2 paquets. نسيروا الفرينة تاعنا باش تجي الحلوة تاعنا هشيشه هذا كما راكم تشوفوا. ومن بعد نستعمل يدي هكذا، بسم الله، نستعمل يدي حتى لايمها كامل وتولينا عجينه طرية. هاي ليك شوفوا العجينة بعد ما لايمتها بالفرينه، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله طرية. دوكا واش نديرو باش نخدمو ال boudin تاعنا؟ نحكمو العجينة، saupoudre الفرينة كما كنتم تشوفوا هكذا هكذا، ونديرو حربوش هكذا هكذا، ونبلاطيوها هكذا، نديروها في البلاطو في ال four، نسقموها bien. وانا كما كنتم تشوفوا ال papier cuisson راني مستعملته من قبل، انا كيما يتقطع ليش ولا يقعد هكذاك صحيح نعاود نخدم فيه الحلويات هكذا. نكمل كاع les boudins تاوعي نولي معكم. هامليك les boudins تاوعنا اللي درتهم ال croquet. مكونش ندير، شوفوا راني دايرة صفار تاع البيض ومغرف صغيرة تاع الكاكاو، واللي ما عندهاش كاكاو تقدر دير قهوة، تقدر دير الحليب، la vanille، على جال هذيك الريحة تاع الصفاره تاع البيض هكذا. ندهن كاع ال boudin تاعي كيما راكم تشوفوا هكذا بالبيض هكذا، والكاكاو قلت لكم درت فيه. نحكمو une fourchette ولا فرشيطه هكذا ونديرو les rayures كيما راكم تشوفوا هكذا كاع باش يخرج لنا هاد les traces، يخرجوا كيطيب لنا الحلوة تاعنا. ولا كيما اللي متبعين معايا راني دايرة plusieurs modèles تاع كروكي، دايرة zébré، دايرة بالقارص وتشينا، دايرة plusieurs modèles هكذا. كنديرو les rayures كيما راكم تشوفوا. نقلب الفرشيطه تاعي هكذا sens contraire هكذا كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله يعجبكم الكروكي تاعي. ديروه لوليداتكم كي يخرجوا من المسيد يلقاوه سخون بالقهوة وحليب. واش نقول لكم، دوكا واش بقى لي؟ ندي ال croquis تاعي لل four اللي شعلته déjà على 180 درجه، نديه يطيب، ومن بعد كي يطيب نولي معاكم. شوفوا الكروكي تاعنا كيفاش جا احمر ما شاء الله، جا شهده. واش بقى لي ندير دوكا؟ نحكم الموس ونقطع. موس يكون رقيق وماضي، وإلا كان تاع المنشار ما عندك حاجة مليح هكذا. بعد ما نقطعوا لي الكروكي تاعنا، حبه تاع كروكي، واش ندير؟ نحكم الحبة ونقلبها. شوفوا هكذا، شوفوا كيف جا ما شاء الله، الله يبارك. نقلبها هكذا ونعاود نروح نردها لل four. كما كنتم تشوفوا جا ما شاء الله، والريحه تاعو واش راه داير، واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. اللي تنوض دركا ديروا غير تنوض، هاي طريقه عندك ويجي ما شاء الله، والنتيجة راهي قدامك هكذا. دوكا نكمل كاع نقلبهم هكذا، ندي نحمرهم من الفوق، نحمرهم من التحت. اللي عندها الفوق تاعها يشعل من الفوق ومن التحت تخليهم هكذا، واللي عندها يشعل غير من التحت ولا من الفوق تشعل من التحت، كي يحمر تعاود تشعل من الفوق. هذه هي. شوفوا الكروكي تاعنا كيفاش بعد ما خرجته في الكوشة وخليته برد شوية، كما راكم تشوفوا جا ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا الحبة كيفاش جات خامره وطالعه، وحمرتو منه ومنه كما قلت لكم وكما وريت لكم. جا الله يبارك، جا croustillant من برا ومن الداخل طري، جا الله يبارك. نقطع واحدة معكم ونشوفوا. شوفوا الله يبارك، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تجربوا هذا الاخر. شفتوا les ingrédients ولا المقادير موجودين في كل بيت، ما غير البيض اللي غلوه علينا ان شاء الله ربي يهديهم. وهذه هي واش نقول لكم. اللي دركا شافت الفيديو ما تنساش دير j'aime وتبارطاجي مع اهلها وحبابها، وتنوضي الى عندها les ingrédients كيما الزيت والسكر وكاع باين بلي عندنا كامل في الدار. هذه ان شاء الله تنوض تجربوا لوليداتها. واش نقول لكم، ما نخليكم في رعاية الله وحفظه، وفيديو اخر ان شاء الله. ميرسي.